احمد صديق عرضيه تاني لكن تقلش على طول، يشيل هنا اوسولاي، تروح لحسام عاشور لبركات، حلوه النقله للسيد حمدي. الله يا سلام، يا سلام عليك يا سيد يا حمدي، الله على التحرك يا عاشور، الاول للنادي الاهلي من جمله جميله. لكن البدايه عند مين؟ قلنا البدايه من عند بركات يا جماعه. شوفوا حضراتكم حسام عاشور لبركات لعاشور، يا سلام عليك يا سيد يا حمدي بالكعب، خد معاه على طول هارون، وحسام عاشور بشماله صح قوي على شمال فوات عشان يبقى الهدف الاول للنادي الاهلي. الهدف ده يفكرنا في ستايله كده، هارون على الارض يسلم لكن مقطوعه لتريزيجيه، احلى النقله، يا سلام على التمرير على عبد الله السعيد. تريزيجيه يا سلام يا ابني، يا سلام يا ابني على التمويهه، صح يا ابني حقك تفرح، يا سلام يا تريزيجيه، عاجبني الولد ده وبالفعل بيثبت اهو، موت تمويهه حلوه. والدقيقه 23 تاني الاهداف الاهلاويه لحسن تريزيجيه. صدق يا ابني اللي سماك تريزيجيه على اسم النجم الفرنساوي الكبير، تريزيجيه لاعب اليوفي المنتخب الفرنسي. شوف حضرتك التمويه وافوات الراجل ثبت في اول واحده وعلى طول بيستلم، ووش رجله الخارجي حلوه في المساحه عند وليد سليمان، وليد وادي فين السيد حمدي بقى اهو، قال لك انا اهو السيد حمدي الثالث الاهلاوي. واحنا في الدقيقه كام؟ في الدقيقه 32. شوفوا حضراتكم انطلاقه سريعه على طول، كان حاول يعمل مشوار لكن وليد سليمان كان عايز يحط هدف بالكربون من هدف انطاليا سبورت، كان حاططها من نفس الزاويه في البعيده لكن فوات يقطع وتلاقي السيد حمدي والفله. هنا السيد حمدي هو بيهزر بقى مع الجهاز الفني والاداري بره الراجل بعد الثالث الاهلاوي. لسه ايهان على التنفيذ في نص ملعب النادي الاهلي من الطرف الشمال، ايهان يلعبها على الارض القريبه وتعدي جول الاول ليه فريق فوليت كابسه. مين اللي قاطع ده شكله كده المساك رقم 77 هكان فعلا، هكان هو اللي بيضع الاول لفوليت كابسه من عرضيه عملت باندا وخدعت خط الظهر ومحمود ابو سعود وعدى. بصوا حضراتكم اهي هكان جاي غير مراقب تماما في الدقيقه 34. لسه بقول بيحاولوا يبحثوا عن التعويض وهدف، لكن هدف من خطا كده، تمركز ما بين دفاع النادي الاهلي ومحمود ابو سعود، يظبط لنفسه شديد ما سددش وحط لعبد الله السعيد. يلا عبد الله لوليد لعبد الله للسيد حمدي، لسه خطر السيد، ترجع من فؤاد وليد سليمان. ده الاهلي بيعمل هو عايزه جوه المنطقه، وادي شيد قناوي خدها شديد جول. لسه بقول الاهلي بيعمل اللي هو عايزه. شيد قناوي قال لي ايوه عندك حق، والدقيقه 37 تشهد الهدف الرابع للنادي الاهلي. شوفوا حضراتكم هنا شيد قناوي عدها حلو قوي لنفسه بصراحه، الراجل وسع وعلى عدلته بقى المره دي فؤاد ما يلحقهاش، يبقى الهدف الرابع للنادي الاهلي. في احلى للسيد حمدي، السيد يحط واحده لعبد الله السعيد، عبد الله جون 5 اهو، ادي الخامس عبد الله السعيد. ده ايه هنقرب على فوره ولا ايه؟ هل هنشوف السادس؟ ادي هو عبد الله وسع لنفسه على طول على يمين فؤاد، قال له مش كل جونيور، يلا يا جونيور. لو بص جونيور للسيد حمدي، السيد ما عملش حاجه لسه، وفؤاد وقع الراجل وراح شمال ويمين. السيد حمدي ما عملش اي حاجه ولا لمس الكوره، والسيد حمدي الهدف السادس. بقول لحضراتكم بعد مرور 60 دقيقه من عمر اللقاء وربع ساعه من الشوط الثاني اهو، السيد حمدي ما عملش حاجه اهو، زي تريزيجيه بالظبط في الجول الثاني، موت كده فترح وقع على طول. على الارض حلوه طوليه لاوسو، اوسو بجد حسام البدري بدا يستغل اوسو بانطلاقاته، اوسو عمل كل حاجه. يلا يا عم اوسو السابع ولا ايه؟ لسه اوسو خد افق شمال ويمين وعمل كل حاجه لتريزيجيه، جول السابع. لكن نقول ايه؟ اوسو حاسب من اوسو. ادي تريزيجيه يضع السابع الاهلاوي، بس صح قوي كابتن حسام البدري بيستغل اوسو كونان احسن استغلال تمام، جاي بيسيب الراجل يجي من تحت بسرعته ومهارته وخد افق. ده بص حضراتكم افق عمل مع افق كل حاجه، قعدوا وقوموا اوسو على طول، قال لتريزيجيه حط انت بقى، ده انت خلاص قدامك السكه فاضيه، وعلى طول تريزيجيه كان واوسو كونان يضغط ويجيبها النادي الاهلي. تريزيجيه عدى، هاتريك يا ابني ولا ايه؟ عملها تريزيجيه، الثالث لتريزيجيه والثامن للنادي الاهلي بعد مرور 70 دقيقه من عمر اللقاء. 8 الاهلي وتريزيجيه والثالث عملها تريزيجيه. 3 اهداف النهارده هاتريك يا تريزيجيه، تستحقها يا ابني، تستحقها حقيقه اهو. محمود حسن واحد من ناشئه وابن النادي الاهلي اهو راجع قدامنا، 3 اهداف جميله، اداء شكري مساحات زي ما انت عايز. يلا يا
شكري بالمهاره خدهم حواليه ورايح على طول يحط الاينو. اينو الاوسو ما فيهاش اينو. اينو 9 ولا ايه؟ 9 ولا ايه؟ 9 9. النادي الاهلي واينو بيسجد شكرا لله. ادي شكري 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 على حدود المنطقه. شكري يا سلام عليك يا شكري، يا سلام يا ابني على البليسنج في البعيده. العاشر 10-1 للنادي الاهلي.